خوتي العزاز، على بالي باللي عندكم بزاف ما شفتوش حاجة مفقوده. مفقوده، خوكم من على بالكم Bird Paradis يجيب لكم غير المفقود. تشت في حياتك mâle tête aigle jaune؟ شفنا غير ال blanc حنايا. ليك السلعة خويا، الله يبارك. ها mâle tête aigle في ال jaune، الله يبارك. ها بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ارزق كل مشتهي وكل من قال آمين. راكم تشوفوا خوتنا، الله يبارك. ها هذا mâle tête aigle في ال jaune خوتنا، راكم تشوفوا، ها باينة باينة، mâle tête aigle في ال jaune، بسم الله ما شاء الله. هذا خوتو كانوا des émous خوتو، des yeux rouges خوتو، فيه les ongles blancs، راكم تشوفوا فيهم. دمو قاوي قاوي، الله يبارك. هذا pack 24 خاوتنا، حاجة extraordinaire، حاجة الله يبارك، تكسب وحدك في السوق، لا تكسب وحدك. اللهم بارك، اللهم بارك، اللهم بارك، بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. خوتنا اللي intéressé يعيط قبل ما يطيروا بيه مصاغر. tête aigle في ال jaune. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.